مساء الخير على متابعينا، حلقة جديدة من برنامجكم مجال للكلام. النهاردة هنتكلم عن الفنان اللي اتلقب بأستاذ المسرح. عايزين تعرفوا هو مين؟ هقول لكم بعد الفاصل. ما تزعلش. لا يبقى انتوا غاويين حطلة بقى. حطلة. طبعا اهي الحودة دي فيها ساحة دلوقتي. يا نهار أبيض. ليه بس يا عم ايوب؟ الله، مش غيرت اتكاهي؟ تعالى بقى. انا كاي يلا. وغلاوتك ليك. تعالى. حكيبها. طب ما تيجوا الناحية دي اسهل. لا تعالى. انا كاي. يلا. النهاردة هنتكلم عن الفنان محمد صبحي. اتولد 1948 في القاهرة، تحديدا في باب الشعرية. من وهو صغير كان بيحب يقلد كل اللي حواليه، كان بيحب المسرح بطريقة غير عادية. عشان كده دخل معهد الفنون المسرحية واتخرج وبقى من أوائل الدفعة. ومن هنا بدأ مشواره الفني، اشتغل مع فرق مسرحية صغيرة لحد ما قرر إن هو يأسس فرقة مسرحية خاصة بيه مع شريكه وصديقه الكاتب المسرحي نيلين الرملي. وعملوا فرقة مسرحية، وكان هدف من الفرقة المسرحية إن هم يقدموا مسرح هادف مش ضحك وخلاص. من أشهر المسرحيات الجوكر، العرب الفصيح، تخاريف، والهمجي. ومن أشهر مسلسلاته سنبل ورحلة المليون، وأيقونة الدراما المصرية مسلسلات يوميات ونيس اللي كان بيشرح فيه قيم الأسرة المصرية. من أشهر مسلسلاته بقى وأشهر أفلامه كمان الكرنك والشيطان يعز والكذاب. من ضمن إنجازاته إن الفنان محمد صبحي ما كانش ممثل بس، لا ده كمان كان مؤلف ومخرج، وقدر إن هو يحط بصمة كبيرة للمسرح، إن هو يقدم مسرح هادف مش مجرد مسرح إن هو الضحك والهزار. كمان أنشأ مسرح خاص بيه اسمه مسرح محمد صبحي، بيقدم فيه قضايا المجتمع وبيناقشها بطريقة سخرية مضحكة. والجوائز التي حصل عليها حصل على تكريم من الرئيس عبد الفتاح السيسي في احتفالية قادرون باختلاف. حصل على الدكتوراه من جامعة كاليفورنيا في أمريكا، وحصل على الدكتوراه في الإبداع الفكري وتكريم من الإمارات. أما في حياته الشخصية تزوج من نيفين رامز وعاش قصة حب جميلة معاها، وأنجب مريم وكريم لحد ما توفت 2016، وده كان أكبر وجع في حياته. في حياته الشخصية كان بيحب الحياة العائلية ويحب أولاده، ومعروف إنه متواضع وبيحب الخير لكل الناس. وبكده خلصت حلقتنا، واستنونا في حلقة جديدة ومجال جديد للكلام مع حسام حسن على قلب الحدث. سلام.